اهلا وسهلا، ازيكم؟ لو ده اول فيديو ليا تتفرجوا عليه، فعادة القناة الفيديوهات بتاعتها مش بالنوع ده، ولكن الكلمتين دول محتاجين ان هم يتقالوا، وانا حاسس ان في ناس كتير محتاجة انها تسمعهم. الفيديو ده انا بعمله لنفسي علشان افكر نفسي، وبعمله لهيثم اصغر مني. كان نفسي لو انا كنت صغير اتفرج على فيديو بالنوع ده علشان يلخص لي الدنيا، وبطل ان انا استهلك كمية من المحتوى بتاع التنمية البشرية ده، لان في الاخر خالص هو نوعا ما مش مفيد. وهقول لك ايه اللي انت محتاج ان انت تتعلمه، وايه الحاجة اللي فعلا هتغير حياتك علشان تبطل تتفرج على محتوى من النوع ده. انا شايف كمية من الناس، وانا كنت بعمل كده، وانا خصوصا لما كنت صغير يعني بتشرب المحتوى بتاع التنمية البشرية ده شرب، يعني اللي هو بتدور على ناس تقولك نصيحة، دور على ناس تقولك الزتونة كلمتين كده، يعني هينقذوك، هيقولوا لك الحاجة اللي انت محتاجها، الحاجة السحرية اللي هتصلح حياتك، اللي هتحسنك، البيل دي، الماجيكال بيل اللي انت هتاخدها وفجأة حياتك هتبقى أفضل، أو حياتك هتبقى أفضل. الغرض من الفيديو ده إن هو يديك الزتونة اللي أنت بتدور عليها أو بتدوري عليها، من إنك أنت تفضل تتفرج على محتوى بتاع تنمية بشرية. احنا كبشر في ناس كتير قوي، لو ده بيتطبق عليك او بيتطبق عليكي، القناة دي هتكون نوعا ما مفيدة ليك. ولكن فكرة ان انت عايز تحسن او ان انت عايز تحسني، فكرة انك نفسك تكون بني ادم افضل في معلومات، ممكن انك فعلا لو طبقتها هتحسن حياتك، ولكن معظم المحتوى المستهلك في الحتة دي ما هو الا انت مش بتعمل حاجة اللي انت محتاج انك تعملها، فبتتفرج على محتوى يحسسك انك انت نوعا ما كده productive. لو انت لاقي نفسك بتتفرج على محتوى بتاع تنمية بشرية كتير، انت في مأزق نوعا ما في وجهة نظري، لانك حياتك مش هتتحسن بالطريقة دي. الفيديو ده نوعا ما هتلاقيه ان هو بيتطرق لفكرة النصيحة، هيتطرق لفكرة الحاجات اللي تبان انها علم، هيتطرق لفكرة انك التنمية البشرية، ولكن هم كلهم في الاول وفي الاخر ليهم علاقة بنفس النقطة. وده اللي انا بحاول ان انا اوضحه لك، وهديك امثله علشان تفهم وجهة نظري. في ناس كتير هتشوف الفيديو ده وهيكون اول فيديو بيشوفوه على القناه بتاعتي، فانا مش عايز ادي يعني نبذه صغيره عن نفسي واقول قد ايه انا كول وعملت اتشيفمنتس ومش عارف ايه. الحاجات دي بالنسبه لي اللي المجتمع بيشوف ان هو نجاح، مش شرط ان هو نجاح بالنسبه لي. بس انا عملت اخطاء في حياتي 100%. مش كل الكتب دي انا قريتها، انا بس بحاول ان انا اداري الكوبس اللي هنا علشان الكادر، بس عشان كتير من الناس اللي بتتفرج على الفيديوهات بتاعتي مش عارفة انا مين او عملت ايه، وعايزة تعرف هل ده مصدر ثقة. يعني الكلام اللي انت بتقوله المفروض لازم تعرف ايه مصدره ومين الشخص اللي بيكلمك. انا عملت شوية حاجات الناس ممكن تقول انها ناجحة، والمجتمع بيظن انها دي حاجات جامدة، وهي ما كانتش حاجات سهلة. انا مش بقلل منها. ان انا كنت بدرس في مدرسة حكومية، جات لي منحة دراسية ودرست في جنوب افريقيا، ومنحة دراسية تانية ودرست في امريكا، وبعديها اشتغلت في مايكروسوفت، وبعديها سبت كل ده وعملت اخطاء، خسرت كل فلوسي، عملت حاجات كتير لسه بتعافى منها وبريكفر منها. ولكن في تجارب حياتية انا مريت بيها علمتني شوية حاجات انا نفسي ان انا اقولها في الفيديو ده، هتسهل لك الحياة بتاعتك وهتوفر عليك وقت كتير. اوكي، خلونا ندخل بقى في صلب الموضوع. المحتوى بتاع التنمية البشرية والحاجات اللي انت بتدور عليها علشان نوعا ما هتغير حياتك بشكل يعني دراستيك، او حاجة هتخلي حياتك احسن بكتير جدا لو انت اتعلمتها، الكلام ده نوعا ما كذب، وانت بيضحك عليك او انت بيضحك عليكي، وانت نوعا ما بتضحك على نفسك. وهشرح ازاي. المحتوى بتاع التنمية البشرية سواء كان في كتب أو في فيديوهات بيقع في تو كاتيجوريز أو في ضفتين. الضفة الأولانية إن هو بيديك معلومات أنت ما تكونش عارفها، فعلا لو أنت طبقتها بتكون كويسة وبتساعد، وأنا شايف إن في يعني أقلية صغيرة جدا من نسبة المحتوى بتاع التنمية البشرية. النسبة الكبيرة جدا ريسايكلينج بقى للكلام ده، بيقول لك كلمتين وانت بتحس نفسك انك انت productive او انك انت منتج بان انت تسمع الكلمتين دول، ونوعا ما هي الا سوري يعني على اللفظ mental masturbation. انت كأنك بتتفرج على porn، كأنك بتتفرج على إباحيات، ولكن للعقل، ان انت بقى بتحسن نفسك وانك انت، بس هو الصراحة انت مش بتحسن نفسك ولا اي حاجة، انت بيضحك عليك. وانا هشرح لك ليه انت بتضحك عليك او انت بيضحك عليكي. الملخص المفيد، انت لو عايز تحسن نفسك محتاج انك تشتغل.
محتاج انك تشتغل. الاستراتيجية مهمة طبعا، وانت لو طبقت استراتيجية او خطة مش كويسة هتلاقي ان في حاجات مش بتظبط معاك، ولكن في الاول وفي الاخر انت بتحط مجهود قد ايه بشكل في استمرارية قد ايه. لو انت ما عندكش استمرارية او ما عندكش مجهود، مهما اتفرجت على فيديوهات بتاعة تنمية بشرية، مهما اتفرجت على اي حاجة بتقولك النهاردة انت تحسب بقى الساعات بتاعت كذا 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 او تعمل كذا كذا كذا، كل الكلام ده ملوش اي لازمة. كل اللي انت بتعمله انك انت نوعا ما بتسوف او انت بتسوفي، علشان يعني الصراحة لو باباك ومامتك يعني ما قالولكش الكلمة دي قبل كده، انت بتتعلق. العلوية بمعنى ايه؟ انت عارف ايه اللي محتاج ان هو يتعمل، بس الموضوع بالنسبة لك نوعا ما صعب، فانت بتتفرج على حاجة تخليك تحس انك انت عندك انتاجية شوية، لكن ما بتشتغلش وتحط المجهود اللي محتاج ان هو يتحط بحقه حقيقي. يعني مثلا انت عايز تتحسن وجسمك يبقى كويس، تتفرج على واحد بيعمل محتوى بتاع جيم، لو مش بيديك معلومات وبيشرح لك ازاي انك انت تتحسن، كل اللي انت بتكونسوم فكرة ان انت في يوم من الايام هيبقى جسمك كويس، او انت في يوم من الايام هيبقى شكلك احسن وجسمك احسن. بيضحك عليك. مهما اتفرجت على فيديوهات او قريت كتب عن الجيم، لو مش بتروح الجيم جسمك مش هيتحسن. المجهود هو اللي بيحسن. طب حد اكيد هيسألني، طب يا هيثم انا ازاي اعرف ايه اللي انا محتاج ان انا اعمله في الجيم؟ ما انا محتاج ان انا اتفرج على حد عارف فهو يوريني الطريق. لو انت فعلا بتتفرج على فيديوهات بورقة وقلم من مصادر تقدر تديك الطريق، دي حاجة مختلفة. انا مش هسمي دي الكاتيجوري او الضفة النادرة، انك انت فعلا بتتعلم من المحتوى ده وفعلا بتطبقه. انا على فكرة بتكلم مش بس عن المحتوى بتاع التنمية البشرية، حتى المحتوى اللي يبان ان هو علمي، اللي هو edutainment، يعني education و entertainment في نفس الوقت. في اسماء كبيرة جدا في العالم العربي بتديك الزتونة والمحتوى، وانت تفتكر انك بتبقى كده اذكى. انا بتفرج على الدحيح فانا كده ايه اشطر، او انا مش عارف بعمل ايه فانا كده بتعلم. انت مش بتتعلم. انت لو اتفرجت مثلا على 20 حلقة في حياتك للدحيح، انت فاكر منهم كام حلقة؟ انا بتكلم جد. المعلومات اللي انت تتفرج عليها من الناس اللي عندها برودكشن تيمز وبتفضل انها تديك القصة بطريقة تقدر ان انت تستوعبها والحاجات دي، هو طبعا احسن من ان انت تتفرج على حاجات تافهة. يعني don't get me wrong، احسن من ان انت تتفرج مثلا على مسلسل لمحمد رمضان او كده، ولكن انت مش بتتعلم بحقه حقيقي. محتاج انك انت تطبق العلم اللي انت بتتعلمه. ده الملخص. انت لو مش بتحط ساعات تطبيقية بتروح تعمل الحاجة اللي انت بتحاول ان انت تتعلمها، مش هتكون كويس فيها. في ناس كتير قوي بتقول لي طب وانا اعمل ايه؟ انا بحاول ان انا اختار الوظيفة بتاعتي، انا بحاول ان انا اعرف انا هدرس ايه. في ناس كتير قوي مش عارفة هي عايزة تعمل ايه. قضي شوية وقت بورقة وقلم واسأل نفسك الأسئلة دي قبل ما يضحك عليك وتسمع ناس بتديك نصايح تدمر بيها حياتك. ياما سمعت نصايح من ناس لما أنا طبقتها اكتشفت قد إيه كانت نصايح غبية وخطأ. أنا طبقت نصيحتين من ناس أنا بثق فيهم جدا، بشوف إن هما يعني توب ليفل. الناس دي عملت حاجات أنا نفسي إن أنا أعملها في حياتي. يوتيوبرز رهيبة جدا، او بزنس مان يعني شاطرة جدا. لما انا طبقتها في حياتي الشخصية الدنيا باظت. خليني اديك مثال حي حصل في حياتي انا الشخصية ليها علاقة بالنصيحة. انا دلوقتي حوالي عندي 60,000 مشترك على القناة بتاعتي. كنت بكلم حد عنده 10 مليون، حوالي 10 مليون مشترك على القناة بتاعته. ساعتها انا كان عندي اقل، هنقول مثلا 30، وكان عنده تقريبا حوالي let's say 7 مليون مشترك. والشخص ده انا I look up to him، يعني هو بالنسبة لي role model او شخص انا يعني نفسي ان انا اتعلم منه. فانت ممكن تكون متوقع طبعا قد ايه انا منصت وعايز ان انا اخد منه النصيحة، وعايز ان انا اطبق النصيحة اللي هو هيقولها لي. فساعتها انا كنت بشتغل في مايكروسوفت، وقال لي انا رأيي انك انت تتبع اللي قلبك بيقوله لك وتسيب الشغل وتبدأ تشتغل على اليوتيوب فول تايم. ده في وجهة نظري. انت تطبق حلمك، سيبك من مايكروسوفت، سيبك من كل الكلام ده. it's golden handcuffs.
في حاجة هو قالها بحقه حقيقي. golden handcuffs معناها ايه؟ ان هم رابطين الحرية بتاعتك بسلاسل من ذهب، لان هم بيدفعوا لك فلوس، ولكن في الاول وفي الاخر انت مش بني ادم حر. نوعا ما انا كنت حاسس باللي هو بيقوله لي، وبالنسبة لي لما هو قال لي الكلام ده زي ما تقول confirmed اللي انا كنت بفكر فيه. فانا فعلا قررت ان انا هروح اكلم المدير بتاعي واقول له ان انا عايز اسيب الشغل. فبالفعل عملت الموضوع ده وقلت له ان انا هسيب الشغل. المدير بتاعي ساعتها قال لي بس احنا دلوقتي ماشيين في الورق بتاع الاجراءات اللي هي الليجل بتاعتك والاقامه والحاجات دي، انت هتعمل ايه؟ انت هيكون عندك 60 يوم بس في امريكا، وبعديها هتضطر ان انت تمشي لو انت معرفتش ان انت تخلص الورق بتاعك. انا بالنسبه لي غباء مني اني مسكت في النصيحه بتاعته وناسي اصلا ان هو شخص امريكي. هو ظروفه مختلفه عن ظروفي، عنده جنسيه تانية اقوى من الجنسيه اللي انا عندي. انا جاي هنا immigrant، مهاجر، فاهم قصدي؟ فهو التطبيق نوعا ما انا كنت فاكر ان هو لما قال الكلمتين دول ان انا بس محتاج الشجاعه ان انا اخد القرار ده. بس انا لو كنت اخدت القرار ده وسبت مايكروسوفت، انا eventually سبت مايكروسوفت بعد ما كنت خلصت الورق بتاعي اللي هي الاجراءات القانونيه وكده. لو انا كنت سبت مايكروسوفت ساعتها كنت مش بس خسرت فلوسي بقى، هنقول ان هو اللي كان محتاج ان هو يحصل كان هيحصل، فرضا ان انا كنت هخسر فلوسي بعديها بشهر ولا 2 زي اللي حصل لو انتوا اتفرجتوا على الفيديو بتاع تريبل. كنت هكون مش بس خسرت فلوسي وكمان ما عنديش الورق والاجراءات، وغالبا كنت هنزل وساعتها ما كانش فيه التسوية بتاعت الجيش، وكنت هضطر ان انا اعمل خدمة العسكرية. كانت حياتي كلها هتتشقلب بطريقة مش كويسة لو كنت طبقت النصيحة بتاعته حرفيا. اللي انا عايز اقوله ايه؟ النصايح دي اي حد بيسألني على القناة، ودايما لما بفتح لايف حد بيقول لي اديني نصيحة اديني نصيحة اديني نصيحة، انت فاكر ان انا علشان عملت شوية حاجات انت عايز تعملها في حياتك ان انا لما اديك نصيحة النصيحة دي هتكون نصيحة كويسة؟ بس انا معرفش حاجات كتير جدا تفاصيل عن حياتك. انا مش بقول البني ادم ده كان بيحاول ان هو يأذيني، بالعكس الحاجة اللي هو اشتغلت بالنسبة له كان بيحاول ان هو يقولها لي. وفي حاجات كتير قوي من اللي هو قالها لي انا محترم وجهة نظره وانا مؤمن بيها بحقه حقيقي، بس في شوية تفاصيل لو هو عشان ما مرش بيها ما كانش عارف قد ايه هي ممكن تبوظ القصة لو الدنيا ما ظبطتش. هو كان عنده كمية من الكوشنز او كمية من المخدات لو وقع هتسنده. لو انا كنت اخدت الخطوة دي في حياتي كنت لو وقعت هقع. فاهم قصدي؟ انا بقولك الكلام ده ليه؟ انا بقولك الكلام ده علشان اكتر سؤال بيتسأل او اكتر كومنتس بتتكتب او اكتر حاجة بتحصل لما انا بكون لايف، الناس بتسأل دايما اديني نصيحة اديني نصيحة. انت لو بتدور على نصيحة في حياتك انت، النصيحة اللي انا اقدر اقولها لك فعلا دور على اجاباتك انت. في حد قال لي النصيحة دي you already know. انت ممكن ما يكونش عندك اجابات كاملة وممكن لسه هتخطئ، بس انت لو اخدت القرار بنفسك وبذاتك وعندك نوع من الكريتيكال ثينكينج او التفكير النقدي، بتحلل التفكير التحليلي، بتمسك كده الورقة والقلم وبتفكر مع نفسك، محدش يقدر ان هو يبدل المهارة دي عنك. دي المهارة اللي انت محتاج ان انت تكتسبها. على فكرة انا مش بقول ما تاخدش نصيحة من اي حد، مش ده كلامي، انا بس بقول لازم تستوعب ان اخذ النصيحة من غير تحليل نقدي وتحليلي ده غباء وممكن يضر حياتك بشكل كبير جدا. ومش بقول ان انت تاخدش نصايح لو مثلا في حد تعرفه مر بظروف مشابهة للظروف اللي انت بتمر بيها، عارف عن قصتك، عنده خبرة كبيرة في حتة معينة، ممكن تكون بس objective skill. يعني مثلا لو انا بحاول ان انا اتعلم تنس وفي مدرب تنس وانا بعمل الفور هاند بتاعتي او الباك هاند بتاعتي، بيسموها باك هاند تقريبا او فور هاند، لو انا بحاول ان انا اظبطها ومش ظابطة وسألت المدرب ده، انا عارف ان هو هيديني نصيحة كويسة لان هو عنده مهارة objective، مهارة. انا مش بسأله مثلا انا هعمل ايه في حياتي، مش سؤال open ended او انا هدرس ايه،
لا، انا بسأله هو انا هظبطها ازاي، سؤال سبيسيفيك جدا. وده اللي انا عايز ان انا اقوله. ما تطلبش نصيحة من اي حد open ended كده، اعمل ايه في حياتي، اعمل كذا كذا. لا، ما تعملش كده. انت محتاج تلاقي الاجابات دي من نفسك. وبعدين لو في سؤال معين، يعني انت مثلا حددت انا هعمل ايه في حياتي، انا عايز ان انا ابني بزنس، اوكي. بدأت ان انا فعلا اتعلم واقرا كتب عن البيزنس واقرا كتب. في فرق من انك انت تتفرج على الحاجات اللي هي فيل جود او edutainment زي ما انا بقول لك، دي الحاجات اللي ان انت ممكن تتفرج عليها وانت قاعد وانت بتاكل وانت بتتفرج على التلفزيون وكده. وفي فرق ما بين ان انت ماسك ورقة وقلم وبتذاكر. اوكي. انا بتكلم لو انت فعلا ذاكرت وعرفت ان في حتة واقفة معاك. مثلا انا بقالي شوية عمال ان انا اتعلم فكرة اني ازاي ان انا مثلا arrange funds for my business، ازاي ان انا اخلي مستثمر يستثمر في الفكرة بتاعتي. ومش عارف ان انا في حاجة معينة، مثلا مش عارف ازاي ان انا ابعت الايميل بطريقة تخلي المستثمر يكون عايز ان هو يتكلم معايا. وفي واحد صاحبي جاب فلوس وعرف ان هو يجيب مستثمرين، وسألته ايه رأيك في الايميل بتاعي؟ ده مختلف خالص عن اديني نصيحة في حياتي. انت عندك اول حاجة، انت مريت بشوية تجارب، انت بدأت ان انت تتعلم، انت بدأت ان انت تعمل تطبق، وحليت الأسئلة اللي هي الوجودية دي مع نفسك علشان انت فكرت فيها بذاتك بورقة وقلم. عملت الحاجات اللي محدش يقدر ان هو يقولك الإجابة بتاعتها. فاهم؟ ده مهم قوي الحتة دي. والحتة اللي انت معصلجة معاك فيها دي، زي ما انت تسأل الكوتش بتاع التنس دلوقتي، انت تسأله في حتة معينة، والنصيحة علشان بس تفاين تون حاجة في الابليكيشن بتاعتك، انت بتطبق نفس الكلام. انا مش بقولك ما تسمعش مثلا حد شاطر في الفتنس، بس انت محتاج تبدأ تتعلم، اوكي، وتروح الجيم وتطبق وتاخد بقى مثلا من الكوتش الحاجات اللي هو يقولها لك علشان تحسن. ده مختلف خالص عن الطريقة اللي معظم الناس بتفتكر انها تتعلم بيها. ده الصراحة الملخص بتاع الفيديو كله. الملخص بتاع الفيديو كله انك انت محتاج تحط مجهود، محتاج انك انت تشتغل. لو انت بتحاول ان انت تدور على حافز، حد يقولك الكلمتين انت محتاج ان انت تسمعهم علشان تقوم من على مؤخرتك لمؤاخذة علشان تروح تعمل حاجة، بطل علوية. بطل علوية، الحياة بتاعتك هتروح منك كده كده. ماشي، انت عايز بقى تحقق الاحلام اللي انت عايز تحققها ولا لا؟ هتفضل تتلكك بعدم وجود المعلومة، والمعلومات موجودة بس انت مش عايز تحط المجهود عشان تتعلمها. هتبدأ ان انت تضيع وقتك. انا بقول ان هو تضييع وقت، ان انت تفضل تتفرج على محتوى من هنا ومحتوى من هنا ومحتوى من هنا علشان تتعلم. فين الورقة والقلم بتاعتك؟ انت قاعد اصلا بتتعلم بحقه حقيقي وبتاخد نوتس، بتقرا فعلا بحقه حقيقي؟ هل انت فعلا بتتعلم يعني بتذاكر، ولا علشان انت مش عايز تحط المجهود اللي بحقه حقيقي بتحاول ان انت تدور على حاجة سهلة؟ على فكرة النقطة دي هي اللي بتلخص كل حاجة. هي اللي بتلخص كل حاجة. ان انت تعرف تشوف ايه المجهود اللي بحقه حقيقي اللي محتاج ان هو يتبذل ويتعمل، وتشوف لما انت بتحاول ان انت تعمل كل حاجة حوالين المجهود ده ومش المجهود اللي بحقه حقيقي. ده اللي احنا بنعمله، لان دماغنا دايما بتحاول انها تلاقي the path of least resistance. اقل حاجة محتاج ان انا ابذل فيها مجهود، اسهل حاجة محتاج ان انا اعملها. بس في الاخر خالص دي اللي هتصعب حياتك بحقه حقيقي. محدش هيعمل المجهود غيرك، محدش هيجي ينقذك غيرك، محدش هيجي يقولك معلومة هتغير حياتك 100%، إلا لو أنت هتحط المجهود. أنت اللي محتاج تغير حياتك، أنت اللي محتاج أو أنتي اللي محتاجة تحط وتبذل مجهود وتتعلم وتذاكر وتعمله بشكل مستمر، استمرارية. لو أنت مش بتعمل كده، لو مش بتحط الساعات المطلوبة أو مش بتحطي الساعات المطلوبة، مفيش حاجة في حياتك هتتغير مهما اتفرجت على فيديوهات. بطل تدور على الماجيك بيل، بطل تدور على الترياق السحري اللي هيغير حياتك كده. مفيش حاجة كده، مفيش حاجة كده. ملخص الفيديو، ما تضيعش وقتك في محتوى تنمية بشرية مش بيحسن حياتك، بيقولك كلمتين انت اوريدي عارفهم علشان انت مش عايز تعمل الشغل اللي بحقه حقيقي.
ما تاخدش نصايح من حد في حاجات محدش هيعرف ان هو يحلها غيرك انت بتحاول تاوت سورس الشغل بتاعك، بتحاول تديليجيت الشغل، بتحاول زي الدروس الخصوصية بالظبط. على فكرة حد هيديني ملزمة اللي هتديني الإجابات اللي أنا محتاج إن أنا أعملها فدشها في الامتحان، وأنا دي مشكلة كبيرة جدا في المنطقة بتاعتنا نوعا ما، وفي حياتنا، في حياة الناس كلها، مش بتكلم في منطقتنا بس أنا بشوفها بشكل كبير جدا. بنعملها لأن إحنا فاكرين إن دي كده الفهلوة، ده اللي هيحل الموضوع بسهولة. مفيش حاجة كده هتبقى كويسة جدا بتتعمل بسهولة، محتاج مجهود، محتاجة مذاكرة، محتاجة شغل. فأتمنى الفيديو ده يكون وضح اللي أنا كنت عايزه إن أنا أقوله، والزتونة كده تكون وصلت لك. ما تضيعش وقتك، ما تضيعيش وقتك.